Du genre تسول, la troupe a entamé son spectacle avec le titre يا كريم الكرما pour faire un tour d'horizon de son répertoire, maniant des sonorités de Houaza de Tlemcen, Sanaa algéroise et Chaabi, ainsi que le Melhoun. Chant spirituel, soufi et Mdih. Le public algérois était au rendez-vous lundi soir avec une soirée inouïe animée par la troupe Ferda. Menée par Larbi Bessam au luth et au chant, la troupe qui s'est produite à l'occasion des nuits ramadanesques à l'Opéra d'Alger a enchanté le public, peu nombreux mais composé de connaisseurs du genre. Le public n'avait pas du mal à suivre la cadence de ces vieux routards, du rythme du verbe à travers lequel ils exhortent à la paix, à la prière et à la sérénité. Son chant se fait innovation et élévation. اليوم كانت لقاء 3 سنين بعد الغياب بسبب مرض الكورونا، كيفاش صبت الجمهور تاعك؟ الجمهور، قلت لك انا كاننا ما كان لا مرض لا والو، ان شاء الله. كان بيناتنا واحد الاستجواب، vraiment كانت واحد الانسجام ما شاء الله، parce que هذا الجمهور وافي وحنا وافيين ليه. ان شاء الله نفتخروا بهذا الجمهور تاعنا، وكانت لينا مبروك ان شاء الله، ويكمل علينا وعليكم بالخير رمضان. ان شاء الله. قل لي الجديد تاعكم، عندنا بزاف ما سمعناش جديد تاعكم. هي الاخت، جديد احنا فرقه تاع التراث، وتاع التراث يبحث في التراث. حنا عندنا جديد، القديم هو الجديد. جديد، voilà. نبحثوا، على بالك الفرقة ماهوش كاع des professionnels، الناس كلها وخدمتو. حنا اللي راح نلقاوه تسمى غير على حسب الظروف نتاعنا وعلى حسب الوقت اللي كانت كورونا. وان شاء الله عندنا واحد الحويجات اللي راحنا مازال ان شاء الله نخدموا فيهم ان شاء الله، ويكون على justement، شنو هما هاد الحويجات؟ ما تقوليش حويجات، عطيني الاسماء وتعطيني. احنا عندنا واحد les recherches اللي درتهم. لا، احنا عندنا واحد اللون في القناة يقول له البورده. البورده نعطيك morceau: صلي يا ربي على طه البشير صاحب الكوثر، من له الوجه المليح المستنير، لونه أزهر. هذا اللون هذا في القناة ورحنا نحاولوا باش ربما نخدموا فيه، ولكن نديروه انشاد. انشاد يعني ما كاش les instruments à cordes، ممكن الدف. وعندنا واحد الانشوده وطنية خدمناها، ورحنا نشوفوا ان شاء الله الا كتب ربي وكانت السلطة وممكن نتوما تكونوا مبروكين، من خلال نتوما يجينا شي حد اللي ولا شي سلطة اللي تعاوننا باش نديروا بها un clip ان شاء الله. باش نعطيكم شوية منها على العالم: كلما رايتك عالمي، كلما رايتك زاهرا عالمي، ازداد حبي لك وطال املي. ان شاء الله يطول املنا واملكم ان شاء الله بخير. هذه راهي خرجت هاد؟ راه مخدومه، راح نستناو اللي يعاوننا باش نديروها، parce que حنا شفناها تكون ممكن في شغل opérette، parce que فيها مازال هي. وحنا ممكن من خلال هاد الوجوه النيره نشوفوا لوبيرا كاش ما يعاونونا باش نديروا مع l'orchestre تاع لوبيرا ان شاء الله. حنا نشوفوا، حنا نقولوا باللي ممكن مليحه، وهما يشوفوا الا هي مليحة مليحة ولا ماهيش مليحه، يقولوا لنا ماهوش مليح، نعاودوا نمشيو نخدموها، ما كاش مشكل. قول لي برك كيفاش جوزت هذا العام رمضان؟ الحمد لله يا رمضان، رمضان يا الاخت، رمضان فيه، شوفي، فيه البركة ما تصوريش. الانسان l'énergie اللي كيكون عنده، انسان ما ياكل ما يشرب ما والو، ولكن يخدم ويكل باش يدير زعما المكتوب نتاعو، باش يخدم على وليداته منا. والحمد لله حنا في القناة عندنا ال rythme تاع قناة، يعني نمشيو نصوموا نهار ونفطروا ونعاودوا نروحوا نديروا التراويح ونوليو لديارنا، ونعاودوا نتسناو شويه، من بعد ناكلوا داكشي اللي كتب ربي ونتسناو السحور. هذه هي، والجامع والدار، هذه دايرين piste جامع والدار. والاجواء في بشار كيفاش في رمضان مع الجيران، مع la famille، مع قناة حنا؟ قناة. قناة، الحمد لله كاين زيارات الليلية وكاين تبادل تاع الاطباق المحلية في le moment تاع قبل. justement، شنو هما الاطباق المحلية؟ حنا عندنا الحريره، انتم ديروا الشوربة وحنا عندنا الحريره، وحنا عندنا ما ناكلوش داكشي اللي كتاكلوه نتوما. حنا عندنا غير الحليب والتمر والحريره. الزبده. الكسرة والزبده. الكسرة والزبده، وهذيك الا كانت كاينه، وهذا ما حويجات صغار هكا. ومن بعد نروحوا للتراويح ونكملوا التراويح ونجيو. تحطوا الميتة. نجيو داكشي اللي كتبوا الله ناكلوه. ان شاء الله. اعدكم يا ولاد الجزائر. مبروك عيدكم يا حبابي وليدات العاصمة، صحة عيدكم ومبروك ليلكم ونهاركم ويامكم يا ولاد الجزائر. Au rythme et sonorités de la jazz et du pilon, le groupe El Ferda a interprété pour le plaisir des mélomanes présents à l'Opéra d'Alger le titre Ya Ben Bouziane qui clôturait son spectacle.